في كلمة باش يكون يعني تكامل بين الدرس والخطبتين، هو موضوع العنف. ربي سبحانه خلقنا لليسر، خلقنا وأعطانا العقل، ونستخدم قوة العقل، قوة المنطق لا منطق القوة. كاين اللي يخدم قوة العقل، عطاله ربي عقل يخدم عقله، وكاين وين ما يستخدمش عقله مباشرة يستخدم العنف، لا فيولونس. قبيل قرنص يستخدم كيغيل. ربي خلقها غير ديفكار ديال العقل، لا عقل ذي المعقول، لا عقل ذي المعقول. ما نستخدميتي تودرت النغ ولا شو نقولوا نسايتي فراث، ما كانش مشكلة ما عندهاش حل، وهذا الحل يكون باستخدام العقل والشرع. شرع ربي سبحانه قال: فلا وربك لا يؤمنون، سورة النساء الآية 65. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ربي قال كي تختلفوا عندكم كشان كونفلي نزاع ما تستخدموش العنف. العنف ماهوش مليح، أولا لا يليق بالإنسان كإنسان بنادم خلقوا ربي عاقل، لازم يتصرف تصرفات معقولة، ما يلجأش لاستخدام العنف، خاطر العنف يولد العنف، وبعدين الحياة نتاعنا تولي إلى خراب، إلى دمار واحد. ثم ربي قال في سورة الجاثية الآية 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. والنبي صلى الله عليه وسلم اش يقول؟ ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. ماشي كي يغضب واحد منا يغضب، إما يضرب، إما يقتل، إما يخرب، إما يحرق، إما يكسر، ولينا ما نعرفوش لا نفرحوا لا نحزنوا. إذا خسرنا الماتش نكسروها نخربوها، إذا كان ربحنا الماتش أيضا نكسروا، كي نخسروا نكسروا، كي نربحوا نكسروا. وهذا مرض. الحضارة لا تبنى بالعنف يا إخواني. كي نشوفوا الشعوب الأخرى تتطور ترتقي في مدارج الكمال البشري، بلغت درجة الأستاذية، تمكنت، بنت اقتصادها، ثقافتها، العلم نتاعها، وما شاء الله، والطاقات تنطلق في جو من الأمن والأمان. وحنايا ذاك ثاروزي ديريت داخل الدار ديريت، رانا في الدار اخويا واختلفنا، نكسروا الدار، نكسروا الطباصه ونكسروا الطوموبيل ونكسروا نحطموا الاشجار، من بعد شو نربح؟ نرزخها منا، نهودها منا صفاس لنا، منفغ الحومه، نرزا تريسيتي، نرزا كلش. من بعد السؤال ثقافه العنف ما تكشم ذك ولا غنا لا فيولونس، استخدم كيغيل ما تكشم ذك ذا من النغ، انغال انهد ايماننا سيماننا. علماؤنا جابوا قاعدة خطيرة ذهبية. الإمام أبو إسحاق الشاطبي المالكي في كتابه الموافقات في أصول الشريعة في الصفحة 144 في المسألة 10 واش يقول؟ النظر في المآلات معتبر ومقصود شرعا. هذا كلام الإمام الشاطبي. معناتها كل واحد لازم يشوف القدام لي كونسيكونس وين راهي رايحه. اذا كان زرع على ثقافه العنف نجنيو الجراح، اللي يزرع الكراهيه يجني الجراح، اللي يزرع العنف والاحقاد يجني الجراح، اي نزرع نغلث. لذلك إنك الهوي تحزيفا قبيلي تقارنا شا حزف الى وسا الى وزكا الى وزكا غايه مثلا او ربي يحذر انحذر تريكاتنا، غنحذر الاموالنا، انحذر ثمورتنا، غنكل ثمورت سوراويس. بعد ربي غدي وليستنا الرحمه وذي فضل ربي ثذرتنا سيني الهان. وربي وعد في القران في سوره الرعد الايه 11: ان الله لا يغير ما بقوم
حتى يغيروا ما بأنفسهم. هذا مجمل، وسيأتي البيان من فضيلة الشيخ رشيد بعد حين. السلام عليكم ورحمة الله.